مستوى ولا غير مستوى هزيل ولا غير مستوى، كيما يقول لك تولي تقول نلعب normal ولا غير نلعب entraînement، تلعب يا صاحبي ما كان aucun effort، ما تشوفش شغل هذيك la grinta، ما تشوفش الحرارة تاع باللي الناس حابة تربح، شغل نلعب وخلاص، جات جات راحت راحت. يا خويا الحراش ماشي هكذا، الحراش لازم la victoire من كما يقول من début semaine داخلين نربحوا. ولات لنا شغل راك تشوف n'importe équipe تجي دير match nul، n'importe équipe تربحك. والله ما كانت هكذا. ان شاء الله نتمنى هادو العوام اللي راهم جايين يعاودوا يسقموها، يعاودوا تولي كما كانت، تعاود المدينة كما يقول ولاد الحراش، لازم يولوا ولاد الحراش باش تعاود تتسقم، لازم ولاد الحراش. يكذب عليك هذا الفريق هذا تاع l'équipe تاع les anciens joueurs، تاع الناس اللي كما يقول لك تحب تخدم من قلبها، وان شاء الله يكونوا ما كاينين، ان شاء الله يكونوا هاد les jeunes هادو، ان شاء الله اللي يمدونا الطريق خير وخير على الفريق ان شاء الله.